بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم عندنا 300 وزيادة، 350 à peu près هكذاك. عندنا les salades barbecue تاعنا كيما راكم تشوفوا لهنا، هاهم ليك وين راهم هادو. هذا واش عندنا فيهم، شوية روز، شوية betterave، عندنا بوراك. ها البوراك تاعنا ما شاء الله، الله يبارك. شوف شوف كيف خارج، شوف الله يبارك. ها شفتوا كيف داير. عندنا الزيت تاع البوراك هاي اللي راهي ما شاء الله. عندنا friteuse هذه راهي ترفد واحد 20 ريتله. وعندنا شطيحه تاع اللحم، هاي هما اللي راهم شطيحه تاع اللحم هاي. عاودنا ولينا نشوف la sauce هذيك، الله يبارك ما شاء الله. ها شوف شحال ثقيله، شوف la sauce هايله. ها الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هذا واش راهو عندنا اليوم. وعندنا هاد المراه هذه تاع اليوم مولات العرس، قالت لي يا ودي عندي غير طفيل هذا، قالت لي نكملوا وخلاص. قلت لها يا ودي شكرينا شويه، قالت لي ما عندي ما ندير بكم، قالت لي نبقى لي غير طفيل هذا وخلاص، ما نزيدش نسحقكم كاع. قالت لي بعد هما يدبروا يسارهم. يا خويا كل شيء مبروك عليهم، وان شاء الله ربي يرزقهم بالذريه الصالحه ان شاء الله يا رب العالمين، وربي يجمع بيناتهم في الخير ان شاء الله. وان شاء الله يكون هو في طيع يماه، هذاك واش عنده، يطيع يماه وباباه هو الاخراني، هذا واش عندهم. وربي يبارك فيهم ان شاء الله، ويبارك فيكم انتم ثاني اللي راكم تشوفوا، اللي درتوا j'aime، اللي ما درتوش، اللي شفتوا، اللي ما شفتوش، même اللي قال لي commentaire ماشي مليح، بارك الله فيه ويعطيكم الصحه.